Bonjour mes chers élèves de tronc commun sciences bac international option français. Aujourd'hui, nous allons voir la reproduction chez les végétaux. Mais avant, on va voir le programme des sciences de la vie et de la terre, tronc commun sciences. Donc, vous avez 2 semestres, chaque unité dans un semestre. Unité numéro 1, vous avez vu les sciences de l'environnement ou bien l'écologie. Et pendant le semestre 2, vous allez voir l'unité numéro 2, la reproduction chez les plantes. Donc, c'est la page 3. دونك بالنسبة للتوالد عند النباتات، شنو غادي تشوفوا في التوالد عند النباتات عفوا. إذا هذه مذكرة رسمية ديال وزارة التربية الوطنية. عندكم unité 2 la reproduction chez les plantes. المكتسبات القبلية اللي خصكم تعرفوا عليها ولا خصكم تضبطوها قبل ما تبداو هاد الوحدة. هذه هي الثانية إعدادي كوليجيال لونيتي 4، يعني اللي فيها التوالد عند النباتات. يعني دابا من الأحسن أنكم ترجعوا للدروس ديال الثانية إعدادي التوالد عند النباتات. شنو غادي نشوفوا؟ غادي نشوفوا الدرس الأول لا reproduction sexuée chez les plantes à fleurs، التوالد الجنسي عند النباتات الزهرية. الدرس الثاني لا reproduction sexuée chez les plantes sans fleurs، التوالد الجنسي عند النباتات اللا زهرية. ثم cycle de développement des plantes، الدورة ديال الحياة ديال النباتات. ثم التوالد اللا جنسي، إذا غنشوفوا التوالد الجنسي عند النباتات الزهرية عند النباتات الزهرية، عند النباتات اللا زهرية. ثم غادي نشوفوا التوالد اللا جنسي أو كيتسمى التكاثر النباتي لا مولتيبليكاسيون فيجيتاتيف. ثم لي موديفيكاسيون جينيتيك، غادي تكون مقدمة لا جينيتيك أو علم الوراثة. ثم التصنيف ديال النباتات، وهنا غادي نرجعوا للدروس ديال الأولى إعدادي. بالنسبة لا reproduction اللي غنديرو اليوم هو لا reproduction sexuée chez les plantes à fleurs، التوالد الجنسي عند النباتات الزهرية. التصنيف ديال النباتات شفتوه في الأولى إعدادي وشفتوه في الدورة الأولى. كتصنف إلى نوعين نباتات الزهرية، كاينين لي زونجيوسبيرم وكاين لي جيمنوسبيرم. الفرق بيناتهم هو أن لي زونجيوسبيرم كتكون عندهم البذرة مغطاة فعن فخوي أو لا فاكهة، مثلا شجرة ديال اللوز، شجرة ديال التفاح، شجرة ديال الكركاع. أي شجرة كيكون فيها واحد لو فخوي، واحد الفاكهة، والداخل ديال هاد الفاكهة هادي كيكون فيها واحد البذرة، وهذيك البذرة إلا زرعناها هي اللي غتعطينا شجرة جديدة، يعني توالد أو لا ريبرودكسيون. وبالنسبة لي جيمنوسبيرم، لي جيمنوسبيرم كتكون عندهم بذرة، لكن هاد البذرة هادي لا تكون محمية بواسطة بذور، كيتسموا عاريات البذور. اذا اللوز، المشمش، الكركاع، التفاح الى اخره كيتسموا كاسيات البذور او لا اونجيوسبيرم او لا سبيرمافيت. وبالنسبه لي جيمنوسبيرم كيتسموا عاريات البذور. اذا نبداو على بركه الله، غادي نشوفوا واحد الدرس كامل على التوالد الجنسي عند النبات. اذا نبداو بوضعيه اشكاليه او وضعيه الانطلاق. reproduction sexuée chez les plantes à fleurs. La reproduction sexuée assure la descendance des espèces. Deux individus de sexe opposé donnent ainsi naissance à un ou plusieurs individus. ملي نقولوا reproduction sexuée توالد جنسي، ملي نقولوا جنسي يعني كاينين دوز انديفيدو، كاينين شخصين، ماشي شخصين وانما كائنين من جنس مختلف، يعني جنس ذكر وجنس انثى، بجوج بهم غادي يعطيونا un ou plusieurs individus. غادي يعطيونا كائن أو كائنات جديدة. Dans tous les cas, une fécondation va permettre l'union d'une cellule reproductrice mâle et d'une cellule reproductrice femelle. ملي كنقولوا توالد جنسي يعني كاين التحام ديال نواة أو ديال خلية ديال نواة جنسية ذكرية اللي هي الحيوان المنوي، وبالنسبة للأنثى نواة ديال خلية أنثوية اللي هي البويضة. الالتحام ديال هاد الجوج هو اللي غادي يعطينا الكائن الجديد. شفنا التوالد الجنسي عند الحيوانات في الثانية إعدادي كيفاش غيكون مال فيميل ذكر أنثى، سبرماتوزويد أوفول، فيكونداسيون ولا إخصاب، غيعطينا بيضة، وهاد البيضة هي اللي غتعطينا كائن جديد. هنا كنشوفوا لاكوبلومون ولا التزاوج عند لا شيفر، وهنا كائن جديد ديال لا شيفر اللي كيتسمى لو شيفرو. Donc, chez les espèces animales, الحيوانات, un rapprochement des partenaires est obligatoire. باش يكون عندي توالد في غالبية الأحيان خص يكون عندي تزاوج
مع انه في بعض الحالات ممكن انه يكون تولد بدون تزاوج. وراه شفنا هادشي في الثانيه اعدادي مثلا عند قنفذ البحر عند الاسماك ما كاينش تزاوج، كاين كل واحد كيطلق الحيوانات المنويه والبويضات في الماء ومن بعد كيتلاقاو كيعطيوني كائنات جديده دون تزاوج. لي زيسبيس فيجيتال طون فيكسي، الكائنات النباتيه فهي لا تتحرك، اذا ما يمكنش يكون تزاوج. سو رابروشمون اي ايفيدامون امبوسيبل. اذا كيفاش غادي يجيو الحيوانات المنويه من نبته حتى لنبته اخرى وكل وحده فيهم بقات في بلاصتها، يعني ما كاينش ان موفمون. دونك formuler des hypothèses pour expliquer la reproduction chez les végétaux. غادي نحاولوا نحددوا بعض الفرضيات باش نفسروا بها كيفاش غادي يكون التوالد عند النباتات قبل هادشي ما نبداو الدرس. دونك les plantes sont fixées à leur support. Leur sexualité n'implique pas un rapprochement des partenaires sexuels. ما كاينش إلزامية ديال أنه يكون تزاوج حيث هما لا تتحرك النباتات. Ils sont fixés. La seule solution dont ils se disposent c'est d'embaucher des vecteurs de mobilité. خصنا نجيبو شي خدام، شي واحد اللي غادي ياخد الحيوانات المنوية ويديهم للنبتة ديال البويضات. شكون هذا اللي غادي يدير هاد الخدمة هادي؟ لو فون، الرياح، لو، الماء، وبعض الحيوانات. وملي كنقول الحيوانات انا كنهضر بالاساس على الحشرات، مثلا النحله مثلا اللي كتنتقل من زهره الى زهره اخرى. pour assurer la rencontre des gamètes donc la fécondation. اذا اللي غادي يجمع ما بين هاد الحيوانات المنويه والبويضات من نبته ذكريه نحو نبته انثويه ما غاديش يكون تزاوج. اذا اللي غادي يجمع بيناتهم هو لو فون، لو اي لي زانيمو. الشيء غادي سيقودنا الى طرح مجموعه من التساؤلات. Problématique numéro 1. Quelle est la structure de la fleur et des organes reproducteurs chez les angiospermes? إذا غادي نبداو بلي زونجيوسبيرم اللي هما كاسيات البذور بحال اللي قلنا اللوز، المشمش، التفاح، هادو كاملين كيكون بذرة داخل فاكهة. كيفاش داير الشكل ديال لا فلور أو لا الزهرة، حيت الزهرة هي العضو ديال التوالد. Comment se forment les gamètes et comment se fait la fécondation؟ كيفاش كيتشكلوا الأمشاج الحيوانات المنوية والبويضات وكيفاش كتشكل الإخصاب يعني الالتقاء ديال هاد الأمشاج. Quelles sont les étapes de formation de la graine et quel est son devenir؟ اشنا هما المراحل ديال التشكل ديال البذرة واشنا هو المصير ديالها، حيت البذرة هي اللي غتعطينا نبات جديد. إذا خصنا نعرفو كيفاش كتشكل هاد البذرة إلا بغينا نفهمو التوالد عند النباتات الزهرية. Introduction، غادي نبداو على بركة الله. Donc, selon Buffon, 1748, la reproduction est la propriété commune à l'animal et au végétal. الخاصية المشتركة ما بين الحيوانات والنباتات هي la reproduction. Cette puissance de produire son semblable، إذن هي قدرة أنه الكائن يقدر ينتج كائن يشبهه. Cette chaîne d'existence successive qui constitue l'existence même de l'espèce. باش يبقى الاستمراريه مثلا ديال اشجار اللوز خص يكون عندي توالد. الا ما كانش توالد واحد النهار ما غاديش يبقى عندنا الاشجار ديال اللوز. Cette chaîne d'existence successive qui constitue l'existence même de l'espèce. اذا هذا فقره خاصه بهذا العالم هذا. Cette propriété est une des caractéristiques fondamentales du vivant. توالد خاصيه ديال الكائنات الحيه. Dans ce chapitre nous explorons la biologie de la reproduction des plantes à fleurs. Les plantes à fleurs يعني les angiospermes et les gymnospermes. كاسيات البذور وعاريات البذور. En détail, puisque c'est le groupe de végétaux le plus important dans la plupart des écosystèmes terrestres et en agriculture. علاش خصنا ندرسوا les angiospermes et les gymnospermes يعني les plantes à fleurs. حيث هما الأكثر في الطبيعة، هما النباتات الزهرية. لي بلونت سون فلور قلال بزاف حتى هما غادي نشوفوهم من بعد، ولكن هادو كيتزاد عندهم واحد لافونتاج اخرين اللي هما كيتستعملوا في لاغريكولتور. الا فهمنا كيفاش كيوقع التوالد ديال اشجار اللوز غادي نزيدوا الانتاج ديال اللوز. الا عرفنا كيفاش كيوقع التوالد ديال القمح غادي نزيدوا التوالد ديال القمح وغادي نزيدوا المنتوج ديال القمح. اذا هنا واحد لافونتاج اللي هو ايكونوميك او لا اقتصادي. اذا نبدا لي زونجيوسبيرم. إذا نعقلو مزيان قلنا لي بلانت ا فلور فيهم لي زونجيوسبيرم اي لي جيمنوسبيرم. لي زونجيوسبيرم هما كاسيات البذور بحال اللوز،
لي جونجيوسبرم هما عاريات البذور، غادي نشوفوهم في الفيديو الاخرى. بالنسبه لي جونجيوسبرم لي كونستيتيون دو لا فلور شي لي زونجيوسبرم، مكونات ديال الزهره. Sous nos climats, de très nombreuses espèces d'angiospermes fleurissent au printemps et au début de l'été. Cette production de fleurs est liée au cycle de développement de la plante. في الفترة ديال الربيع، هي الفترة فاش حنا دابا حاليا، هذه البداية ديالها، كنلاحظوا أشجار تدريجيا كتبان فيها أزهار. علاش؟ حيت هاد الأزهار هي لو سيكل دو ريبرودكسيون، أولا واحد النقطة، واحد الحلقة في الدورة ديال التوالد ديال لي زونجيوسبرم أولا النباتات الزهرية. À un certain stade de développement, des bourgeons floraux éclosent sur les tiges et mettent en place des fleurs. كنلاحظوا كيخرجوا براعم وكيخرجوا منهم أزهار جميلة مختلفة الألوان والروائح. هاد الأزهار هادي هما لي زورغان غوبرودكتور دو لا بلونت. إذا لا بلونت ما عندهاش مبيض، ما عندهاش جهاز ذكري، ما عندهاش جهاز أنثوي بحال هاد الحيوانات، الجهاز ديال التوالد هو لا فلور. Comment s'organise la fleur? كيف هي الزهرة؟ Structure d'une plante à fleurs. Rappel de la structure d'une plante à fleurs. إذا هذه فقط مجرد تذكير. اللي كيهمنا حنا هو الزهرة. إذا عندي لو سيستيم غاسينير، هما لي غاسينة ولا الجذور. ثم عندي لي فوي، الأوراق، لا تيج ولا الجذع، ثم لا فلور. لا فلور أولا الزهرة. غادي نمشيو مباشرة لا ستركتور دو لا فلور. إذا غادي نقصو من التكبير، لا ستركتور دو لا فلور ديال لي زونجيوسبرم أولا كاسيات البذور. أي زهرة خديتيها غادي تلقاها مشابهة لهذه الزهرة. خذ مثلا زهرة ديال اللوز، هي سهلة باش تلقاها. غتاخد شجرة ديال اللوز، غتحيد منها واحد الزهرة ولاحظها شنو غتلقى فيها. غتلقى واحد لابارتي خضراء في الأسفل اللي هي لو ريسيبتاكل اي لي سيبال، دوك الأوراق الخضراء. هادوك الأزهار أولا عفوا هادوك الأوراق الملونة كيتسماو لي بيتال. بيتال. ثم كاين عضو ذكري ثم عضو أنثوي في الوسط. العضو الذكري كيتكون من لونتيغ، وديك الفقرة في الأول في الأعلى باللون الأصفر، تما فين كيكونوا حبوب اللقاح ولا لي غران دو بولين. ثم لو فيلي أولا الخياط، هذه كتعطينا إيتامين، هو العضو الذكري ديال التوالد. بالنسبة للعضو الأنثوي هو هذا كيتسمى لو بيستيل. لو بيستيل كيتكون من 3 ديال الأجزاء. الجزء العلوي ستيغمات، إلا قصتي دو ستيغمات كتلقى أنه كيلصق باش يسهل أن الحبوب اللقاح يلصقوا هنا. غادي نشوفوا هادشي في الإخصاب. لو ستيل هو هاد المنطقة هادي، ثم لوفير في الأسفل أولا المبيض، وهنا فين غادي نلقاو البويضات. في بعض الأزهار كتسمى أزهار ثنائية الجنس، غادي تلقاوها بحال هكا، يعني غادي تلقى إيتامين إي بيستيل. لكن في بعض الأزهار كتكون أحادية الجنس، كيكون فيها إما لو بيستيل أو l'étamine. Donc, décrire l'organisation de la fleur. La fleur des angiospermes est généralement composée de 4 verticilles couronnes de pièces florales. Les pièces florales, les sépales, les pétales, les étamines et le pistil sont relayés au réceptacle, l'extrémité élargie du pédoncule qui relie la fleur à la tige. Il y a 4 pièces florales. Les sépales, les pétales, les étamines et le pistil. كيتجمعوا كاملين في لو ريسيبتاكل اولا كتسمى بالعربيه الشمراخ. Les étamines et le pistil sont les pièces reproductrices. إذن هما ديال التوالد. étamine ذكري mâle, pistil femelle. Tandis que les sépales et les pétales sont les pièces stériles. Les sépales بالأخضر، les pétales كتكون ملونة ألوان جميلة، هما فقط للتزيين، جذب الحشرات وحماية الزهرة. اللي كيقوم بالتوالد هو العضو الذكري l'étamine، العضو الأنثوي le pistil. Donc, les sépales sont les pièces florales qui ressemblent le plus à des feuilles. كيشبهوا الأوراق، اللون ديالهم أخضر.
Les pétales sont généralement plus vivement colorés. إذا كتكون ملونة بألوان حية يعني ألوان جميلة. L'ensemble des étamines forme l'androcée. إلا جمعنا les étamines كاملين كنسميوهم l'androcée. Le gynécée أو la pistil. Le pistil كيتسمى pistil أو la gynécée. والعضو الذكري est constitué par l'ensemble des carpelles. إذن les carpelles هما هاد الأجزاء هادو كيكونوا غالبا 4 ولا 3 ديال لي كاربيل في لو بيستيل أولا كيتسمى أيضا gynécée. Donc, bilan de la structure de la fleur. Les 4 types de pièces florales sont les sépales, les pétales, les étamines et le pistil. Les sépales protègent le bourgeon floral, protègent tahmi. Les pétales aident à attirer les pollinisateurs. إذن les pétales بهذيك الجمالية اللي عطاها الله سبحانه وتعالى هي كتجبد الحشرات. الحشرة كتشوف هاد الألوان الحية ديال لي بيتال كتمشي عند هاد الزهرة هادي وهنا غادي يجي الدور ديال هاد الحشرة هي اللي غادي تساعد في عملية التوالد أو لا نقل حبوب اللقاح. غادي نجيو لاكتيفيتي نيميرو 2 غادي نشوفو لاباري ريبرودكتور مال بوحدو غادي نشوفو فيميل بوحدو ومن بعد غادي نجمعوهم باش نشوفو كيفاش غادي يوقع الإخصاب. L'organisation de l'appareil reproducteur. Chez les plantes à fleurs, les organes reproducteurs produisent des cellules reproductrices particulières. الأعضاء ديال التوالد كينتجوا عفوا خلايا ديال التوالد اللي كتسمى أمشاج. Les cellules reproductrices femelles sont enfermées dans des sacs appelés ovules. الخلايا الأنثوية كتكون داخلها بويضات اوفول اللي كتكون في لوفير. لو بولين هو داك لا بودغ الصفراء بودغ سوفون جون في الغالب كتكون اللون ديالها اصفر هما كتسموا حبوب اللقاح اولا اللقاح راه كيكون منتشر في فصل الربيع وبعض الاشخاص عندهم حساسيه من هاد لو بولين الانف ديالهم يسيل في فتره ديال الربيع. برودوي بار لي زيتامين اذا اللي كينتج لو بولين هو لي زيتامين اي كومبوزي دو غران كون ابل لي غران دو بولين سي لي زيليمون reproducteurs مال. هاد لي غران دو بولين اللون ديالهم اصفر غالب الاحيان هما الخلايا ديال التوالد الذكري. Quelle est la structure des organes reproducteurs? Comment se forment les cellules reproductrices? نبداو les organes reproducteurs. Une fleur est constituée par des organes stériles وقلنا أعضاء لا تتدخل في التوالد كاليس كورول et des organes reproducteurs هما اللي كيهمونا حنا androcée أو لا étamine et gynécée أو لا pistil. إذا étamine هو هذا gynécée هو هذا. غادي نديرو مقطع طولي في هاد الزهرة هادي غادي تبان لينا بحال هكا. عندي هنا étamine كاين لو فيلي وكاين لونتير واحد هنا وواحد هنا. ثم هنا عندي لو gynécée أو لا لو pistil كيتكون من لو ستيغمات في الأعلى لو فيل ثم لوفير في الأسفل وهنا فين غادي يكونوا البويضات. دونك structure externe des organes reproducteurs. إلا لاحظنا عن قرب غادي ناخدو هاد الزهرة هادي غادي نحيدو منها لو جينيسي أو لو بيستيل اللي هو عضو التوالد الذكري. غادي نلاحظوه بحال هكا اللي كيهمنا هو لوفير أولا المبيض. غادي نلقاو في المبيض دي زوفول واحد جوج ثلاثة ستة ديال لي زوفول أولا بويضات. هذا هو العضو الذكري والبويضات هي الخلايا عفوا الأنثوي والبويضات هما الخلايا الأنثوية. بالنسبة للفيتامين قلنا لو فيلي اي لونتير. إلا خديناه هو هذا ها هو لو فيلي ها هو لونتير الداخل ديالو كنلقاو دي غران دو بولين وفي الفترة ديال الربيع ملي كيوصل النضج النهائي ديالو هاد لونتير هذا كيحرر خلايا اللي كتسمى حبوب اللقاح غران دو بولين. Donc décrire la structure de l'androcée أو لا l'étamine et du gynécée أو لا pistil. هادو مصطلحات خصكم تعقلوا عليهم مزيان. L'ensemble des étamines forme l'androcée. بزاف ديال لي زيتامين كنسميوهم androcée. Une étamine se compose d'une partie mince et allongée appelée filet رويايت et d'une partie terminale qui porte le nom dentaire. et ديك لا بارتي اللي في الأعلى اللي كيكونوا فيها الداخل حبوب اللقاح. Le pistil أو le gynécée comporte un ovaire مبيض formant un renflement à sa base
et un long tube étroit. إذا كيكون مبيض في الأسفل على شكل دائري أو كروي، ثم كاين واحد لو تيوب إتخوا اللي هو لو فيل، وكيطلع حتى لو ستيغمات qui se dresse au-dessus. Le sommet du style porte un stigmate. هو الجزء العلوي ديال لو ستيل. Généralement gluant. كاش اللي قلنا في الأول gluant يعني كيلصق. قابل، المهم إلا قصتيه بيديك بحال هكا كتلقى أنه فيه مادة كتلصق. كي غوسوا لو بولين، علاش؟ باش ملي يجي لو بولين يلصق دغيا ما يطيحش. إذا إلا لاحظت أنا، إلا جا لو بولين أولا لي غران دو بولين من هنا حتى لهنا، عفوا من هنا حتى لو ستيغمات هنا، إلا ما لصقش هنا يقدر يطيح. يعني هنا كيلصق، قلنا غليون باش يلصقوا حبوب اللقاح. دونك le stigmate généralement gluant qui reçoit le pollen. Notez bien, la fleur illustrée à la figure est constituée d'un pistil et un seul carpel. إذا هاد لا فلور هادي elle est constituée d'un pistil et d'un seul carpel. هادي فقط ملاحظة. غادي نجيو لا structure interne. شنو كاين لداخل ديال لي زورغان reproducteurs. Coupe transversale ديال لونتير دو لونتير. إذا ركزوا معايا، هنا عندنا لا فلور، هنا عندنا لو فيلي، والفوق كاين لونتير. نرجعو للرسم السابق، هنا كاين لو فيلي والفوق كاين لونتير، هذا اللي كيتسمى ليطامين. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو اون كوب. اذا فيلي اونتير الا جمعناهم كاملين غيعطيونا ايطامين. دابا غادي نقطعو هنا، غنديرو اون كوب ترانسفيرسال، مقطع عرضي، وغادي نشوفوه من الاعلى. نشوفوا شنو غادي يبان لينا. اللي غادي يبان لينا هو هذا الشكل هذا رباعي بحال هكا، غادي نلقاو فيه 4 ديال الحاجات بحال هكا، غادي نسميوهم دي ساك بولينيك. إذا هنا عندي ان ساك بولينيك وهنا ان ساك بولينيك، والداخل ديال هاد لي ساك بولينيك تيسو سبوروجين. هاد لو تيسو اللي لداخل كيتسمى تيسو سبوروجين. هذا فقط رسم توضيحي. نمشيو لصورة حقيقية. صورة حقيقية، لو فيل اللي كيجي من الأسفل هو هذا. لاحظوا معايا رانا كنديرو ملاحظة من الأعلى حيت درنا مقطع أو لا كوب ترانسفيرسال. إذا هنا عندي كونجونكتيف، هنا فيتور فونت دو ديسشيونس، هنا فين غادي تقطع باش يخرجوا حبوب اللقاح من لي ساك بولينيك. هذا ان ساك بولينيك. نجيو لا ديسكريبسيون. Décrire la morphologie de l'anther. L'anther comporte des loges appelées sacs polliniques, reliés par le connectif, اللي هو هذاك le tissu conjonctif. إذا عندي des sacs polliniques، وما بين هاد لي sacs polliniques كاين هاد لو تيسو هذا اللي كيتسمى connectif. Donc l'anther comporte des loges appelées sacs polliniques reliés par le connectif. À maturité, عند النضج، les deux sacs polliniques de chaque côté que se fusionnent et l'anther comporte alors deux loges polliniques. ملي غادي نوصل للنضج، هاد لو ساك وهاد لو ساك غادي يديروا لا فيزيون، يعني سيندمجان معا، وهاد لو ساك وهاد لو ساك حتى هما سيندمجان معا، وغادي نحصل على دو لوج. Déterminer où se forment les grains de pollen. Dans chaque sac pollinique, un tissu sporogène constitué de cellules mères est à l'origine du pollen. منين غادي يجيو لو بولين؟ غادي يجيو من هاد لو تيسو سبوروجين. لو تيسو سبوروجين هو اللي كاين لداخل ديال لي ساك بولينيك. فهاد لي ساك بولينيك لداخل كاين دي سيلول ميغ، خلايا هي اللي غادي تتطور عن طريق مجموعة من الانقسامات، دي ميوز دي ميتوز، باش تعطيني دي ساك باش تعطيني دي غران دو بولين او لا حبوب اللقاح. دابا غادي نجيو لا كوب لونجيتودينال ديال لوفول. غادي نمشيو للمبيض وغادي نشوفو البيضة اولا البويضة. اذا هنا لداخل ديال المبيض كنلقاو ساك امبريونير، تيغومون، ميكروبيل، وهنا رسم توضيحي ديال بويضة.
باش نعرفوا شنو هي البويضة غادي نرجعوا لهذا الرسم. خدينا قلنا لو بيستيل اولا كيتسمى لو جينيسي، الداخل ديالو كاين اولا الداخل كيتكون من ثلاثه المناطق: ستيغمات في الاعلى، لو ستيل، لو فيلي. عفوا باردون هنا ستيغمات، ستيل، والداخل هنا في الاسفل لوفير. غادي ناخدو هاد لوفير غنديرو ليه التكبير. الداخل ديال لوفير غادي نلقاو دي زوفيل. هاد لوفيل هادي وحده هادي غادي نجيبوها وغادي نديرو لها التكبير باش نشوفو البنيه ديالها. هذه هي البنيه ديال لوفيل، وحده من دوك السته اللي شفنا في لوفير. ساك امبريونير ها هي هذه. اذا هذا الرسم التوضيحي هو هذا كامل اللي غادي ندور عليه بحال هكا. اذا وحده من هذوك السته هي هذه بويضه، هي اللي غادي تلتقي بلا لو غران دو بولين اون ان اوفول اي ان غران دو بولين، هما اللي غادي يعطيوني كائن جديد اولا بذره. دابا غادي نجيو باش نشوفو واحد الخلاصه مبسطه ديال الدوره ديال الحياه ديال النباتات الزهريه كاسيات البذور اولا لي زونجيو سبيرم. اذا غادي نشوفوها بخلاصه، ومن بعد غنديرو فيديو توضيحي اكثر على هاد المراحل هادو اللي شفنا. اذا كتكون عندي زهره، هاد الزهره هادي كيتكونوا فيها لي غران دو بولين، فورماسيون دي غران دو بولين في لي زونتير. ثم في المبيض غادي يكون عندي فورماسيون دو ساك امبريونير، الكيس الجنيني دون لوفول. هاد لو غران دو بولين غايدوز من مجموعة من المراحل اللي كتسمى دي ميتوز انقسامات اي دي ميوز. في الاخر غادي نحصل على ان غران دو بولين حبة لقاح، والداخل ديال حبة اللقاح غادي يكون خلية مشيجية ذكرية. نفس الشيء بالنسبة لوفول، غادي تعرض لي ميتوز اي دي ميوز حتى نحصل في الاخر على مشيج انثوي في لو ساك امبريونير. اذا هذه مقدمه عامه لهذا الدرس ديال لا فيكونداس لا باردون لا ريبرودكسيون شي لي زونجيو سبيرم ولا لي بلانت ا فلور اون جينيرال. غادي نديرو فيديوهات اخرين على كل مرحله، غادي نشوفوا المرحله ديال لا بولينيزاسيون، المرحله ديال لا فيكونداسيون و المصير ديال لا غرين. Donc je vous remercie pour votre attention et à très bientôt. Merci.